السلام عليكم خوتي، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. اليوم جيت نشارك معكم ملاحظة غريبة وسر غامض، ويمكن بزاف منكم ما انتبهلوش في قضايا اختفاء الأطفال اللي هزت الشارع الجزائري مؤخرا. ريان، سراج كرمي، أنور، حتى إبراهيم ومروة من السنة الماضية. هل هي مجرد صدفة أم كاين سر وراء حرف الراء في أسماء هذه الضحايا؟ الموضوع ليس مجرد صدفة لغوية فقط. في هذا الفيديو راح نكشفوا مع بعض كيفاش يخموا هاد المشعوذين والدجالين، وكيفاش يستغلوا الحسابات والأرقام في السحر والشعوذة، ونكشفوا طقوسهم الخبيثة كقربان مدفوع بالجهل. وبزاف منكم يعرفوني باسم دوميكس، وبزاف ما يعرفوش باللي بدايتي ما كانتش من السوشيال ميديا كما كامل الناس بدات. انا بدايتي كانت وراء شاشات التلفزيون ومن كواليس الاعمال الفنيه، وهذه الخبره قدام الكاميرا هي اللي خلاتني اليوم نتبع ونحلل ونتعمق في هذه القضايا بزاويه اكثر احترافيه. تبعوا معايا الفيديو حتى الاخر، لانه هذه التفاصيل اول مره راح تسمعوها. كامل شفتوا الفيديوهات اللي تكلمت عليها من قبل على اختفاء ريان وأنور وسراج للشارع الجزائري كامل ضامن معهم وبكى عليهم، لكن للأسف اليوم واحد ما راهو يهضر عليه، راهم يهضروا غير على كأس العالم وما شابه. وكاين فئة من المجرمين والمشعوذين يعيشوا في الظلام ويتبعوا هذه القضايا بزاوية مختلفة تماما. على هذا كي تكونوا تحوسوا على كاش واحد مفقود، ماشي مليح تفتحوا بث مباشر، لأنه الجاني يكون يشوف اللايف هذاك ويقدر يتصرف بسرعة ويهرب من المنطقة، أو يغير مكان الطفل اللي يكون مفقود. في علم الدجل والشعوذة هاد الناس ما يخدموش هكاك برك، هما يعتمدوا على علم مزيف يسموه حساب الجمل، أو تحويل الحروف إلى أرقام. نتعمقوا شوية في علم الدجل والشعوذة. حرف الراء مثلا في حساباتهم يمثل طاقة أو رقم معين. هما يعتقدوا في خرافاتهم أنه يسرع الاستجابة للطقوس الشيطانية تاعهم، ولهذا السبب تلقاهم يركزوا على أسماء معينة كما أسماء الله الحسنى فيها حروف قوية. لحمي تشوك الحقيقة. حتى في العلم اللي قراوه في أوروبا أو في أمريكا عندهم حاجة اسمها طاقة، ويقولوا باللي حتى الماء عنده طاقة وتردد. تتخيل؟ يتسمى الطاقة موجودة الحقيقة مرة، ويحولوا هذه الأسماء في عقليتهم المريضة إلى قرابين لتنفيذ أعمالهم السحرية. على بالي باللي كاين بزاف ناس راح تسقسيني رانا في 2026 مازال كاين هاد الخرافات. الإجابة هي نعم الحقيقة مرة خوتي. وقع شفنا كي الشرطة تقتحم هاد البيوت وش يلقاو لداخل كتب للسحر وما شابه. وبسبب التكنولوجيا اليوم قدرنا نقصوا هذه الحالات بنسبة 88%.
لأنه في قديم الزمان كانت البيوت اللي فيها السحر أكثر من البيوت اللي ما فيهاش، وهذا بسبب الدرك الوطني والشرطة والتبليغ عليهم أصبح أسرع بفضل التكنولوجيا. يعني السحار والدجال راه محاصر والخناق يضيق عليه. والآن خوتي وخواتاتي بصفتي صانع محتوى يتابع هذه القضايا، حاب نوجه رسالة مباشرة لكل أب وأم راهم يشوفوا فيها. أولا لازم نعلم ولادنا ثقافة الحذر بلا ما نزرعوا فيهم الرعب. مثلا كي يكون رايح يقرأ ولا يلعب في الحي، قل له ما تهضر مع حتى واحد براني، وما يروح مع حتى واحد حتى لو كان يقول له باباك بعتني، ولا يركب معه السيارة أو الدراجة نارية، أو يقول له روح نوري لك حاجة، ولا يقول له باباك يستنى فيك روح نروحوا له وما شابه، لأنه على بالنا بلي الأطفال ما عندهاش هاتف، لهذا ما يقدرش يعرف. والكثرة استدرجوهم بهذه الطريقة. ما تخلوش ولادكم صغار يروحوا يقضوا وحدهم ولا يخرجوا من الوحدة حتى الأربعة. لازم كي يخرج مع أصحابه 4 تاع العشية يكونوا يلعبوا كاع مع بعض قدام الدار. يعني كي يصرى كاش واحد عفسة الآخرين يشوفوه ويقدروا يدخلوا روحهم. وأصلا هما ما يدناوش للأطفال في هذا الوقت. مور المغرب كاين ناس تطلق ولادها حتى 12 تاع الليل كيما في العيد الأضحى باش يلعبوا مع الكباش. وفي الأخير خاوتي حاب نشكركم كامل على الدعم تاعكم الكبير. وهذا الفيديو أول ليا بعد مدة غياب دامت أكثر من 4 سنوات، والسبب منه كان باش ننبهكم لهذه الملاحظة، لأنه دوكا كل الناس راهي لاتيه بكأس العالم، لهذا حبيت نذكركم باللي كاين بزاف أطفال مازال ما بان. وبسر حرف الراء اللي شفناه يتكرر بزاف راح نرجع إن شاء الله بقوة لمحتوانا التوعوي والقصصي اللي حبيتوه نتوما. وإذا راكم حابين نكملوا في هذه الفيديوهات الطويلة قولوا لي في التعليقات القصص اللي تحبوني نهضر عليهم. وإذا عجبكم الفيديو ما تنساوش تحطوا متابعة وتفعيل زر الجرس ودير جيم باش يقدر الفيديو هذا ينتشر ويلحق الآباء والأمهات. وشكرا على وقتك، نلتقي في الحلقة القادمة. سلام.